دونك السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. نبداو بالكور تاعنا تاع اليوم intitulé CIA Treat. Donc نحكو على la confidentialité. Avant de parler sur la confidentialité, il faut comprendre que في الداتا عندنا دو تيب دو داتا في الريزو تاعنا. عندنا الداتا اللي راهي نستوكيها كالكو بار في لي سيرفر دو ستوكاج تاعنا ولا في الكلاود ايتو، وعندنا الداتا اللي راهي تتمشى من البوان A للبوان B. الكونفيدونسياليتي معناتها انه هذه الداتا الي فيو وتقدر اي واحد يتعرف عليها. شكون هما هذو الناس اللي يتعرفوا عليهم؟ هما جوست لي بيرسون اوتوريزي، يعني ما يجيش ليا واحد من برا ماشي اوتوريزي باش يشوف لانفورماسيون هذه ويقدر يشوفها. دونك هذا هو المعنى تاع الكونفيدونسياليتي. الداتا هذه ولا لي زانفورماسيون peuvent être lues ou consultées juste pour les personnes autorisées. يعني les personnes qui ne sont pas autorisées ما عندهم حتى ضروة باش يشوفوا l'information هذه. كيفاش ناسيري la confidentialité? On peut assurer la confidentialité par les méthodes de cryptage. يعني on va utiliser les algorithmes de cryptage pour crypter l'information هذه تاعنا et que juste la personne اللي حابين نهضروا معاه اللي عنده واحد لا كلي اللي يقدر يديكريبتي بها هذيك الانفورماسيون ويشوف لا دوني هذه. دونك هذا هو البرانسيب تاع الكونفيدونسياليتي. نروحوا لو برانسيب تاع لانتيغريتي. لانتيغريتي معناتها انه لو كان كاين زعما دو بيرسون، كاين اليس وكاين ايبوب. اليس هو براهم يكومونيكو بيناتهم، يعني pour assurer l'intégrité il faut assurer que le message اللي بعثو اليس لبوب il n'est pas été modifié durant la transmission. يعني لو كان أليس بعث لبوب ان ميساج فيه لي لتر A B C، يعني لو كان يوصل للبوب لازم يوصل الميساج A B C، لازم يشوف ميساج واحد اخر. دونك هذه هي الانتيغريتي، لو برانسيب تاع الانتيغريتي، يعني لي دوني ما تبدلوش durant la transmission تاعنا. الانتيغريتي elle est assurée par les méthodes de hachage. يعني كاين دي algorithmes de hachage. par exemple كاين MD5، كاين الشا1، كاين الشا2. هذا الام دي 5 والشا1 والشا2 سو سون دي كلي تاع الهاشاج. لي كلي هذوما لا طاي تاعهم فاريونت، يعني كاين كلي كبير على كلي، وكل ما يكبر الكلي بيان سور راح تزيد لا بويسونس تاع الهاش. دونك هذا هو البرانسيب تاع لانتيغريتي. الافيلابيليتي او بيان لا ديسپونيبيليتي اون فرونسي معناتها que le système d'information ou bien le réseau تاعنا il est disponible في الوقت X pour les personnes Y qui sont autorisées. يعني أنا si j'ai un service offré pour mes clients, si j'ai par exemple un site web qui doit être disponible à tout le temps. Donc هذا هو le principe تاع la disponibilité. كيفاش يقدروا les gens malicieux يحبسوا la disponibilité؟ يديروا les attaques DOS اللي راح نشوفوا في الشابيتر تاع بلوتو في الكور تاعنا تاع لي زاتاك، نشوفوا كامل لي زاتاك اللي يكونوا كاينين ونتعرفوا شنو هذه لاطاك دوس. دونك الفالي نعرفوا كو لا ديسپونيبيليتي انه لو سيرفيس تاعنا ولا لو سيستيم دانفورماسيون ولا لو ريزو تاعنا il est disponible pour tous les personnes autorisées. Il y a d'autres principes اللي هما l'authentification et la non répudiation. L'authentification, c'est simple. L'authentification permet d'identifier un utilisateur ou bien une personne ou là n'importe quel واحد حاب يدخل les ressources ولا حاب يكونسلتي quelques ressources، لازم عليه يتيدونتيفيا. كيفاش نديرو identification؟ par les méthodes عفسه بازيك، par user et password. كيما نكونوا داخلين الفيسبوك تكون عندنا الايميل تاعك ويكون عندك الفيسبوك بليتو يكون عندك المود باس ou bien numéro téléphone et le mot de passe. هذا النيميرو تليفون المود باس ce sont parmi les méthodes d'authentification pour accéder à vos comptes Facebook. La non-répudiation, c'est un principe qui permet de ne pas nier à un événement a eu lieu. C'est-à-dire معناتها أنا لو كان بعت ميساج بعت ميساج par exemple ما فيش صوالح ملاح بعثته لتال بيرسون، انايا ما نقدرش نقول هذيك لا بيرسون بلي ما بعثلكش الميساج هذاك الوغ كو لا بيرسون لحقها الميساج تاعي وشافته وعلى بالها بلي انا بعثته. دونك هذه هي نو ريبيدياسيون. كي تكون زعما باغ اكزومبل دون ان انفيرونمون دو طرافاي وتبعث ميساج، تبعث باغ اكزومبل ان رابور لواحد، هذاك الواحد ما يقدرش يقول لك يا ودي ما لحقنيش الرابور، يا ودي انت ما بعثتليش وانت ما وصلتليش. دونك لا نو ريبيدياسيون il faut qu'on assure la non répudiation في الريزو تاعنا ou bien في السيستم تاعنا et tout.
ان اكزومبل تاع نون ريبودياسيون سي كي نبعثوا ان ميساج سور فيسبوك، كاين هذيك اللي تجي تحت في لا ديسكسيون الفيو. دونك لو كان نشوفوا حنا الفيو هذه لا بيرسون اللي نهضروا معاها ما يقدرش يقول لنا يا ودي مبعثليش الميساج ولا ما لحقنيش ولا هكذا. دونك هذه هي البرانسيپ تاع نون ريبودياسيون. دونك الكور تاعنا تاع اليوم راهو خلاص، نتلاقاو في الكور ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.